إخواني الجزائريين في كل مكان وفي أي زمان، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. الجزائريون في أقطار الجزائر، الجزائريون خارج أقطار الجزائر، في ديار الغربة، الجزائريون في السماء، الجزائريون فوق الكرة الأرضية، الجزائريون في الجبال والسهول والهضاب، الجزائريون في البحار والمحيطات، الجزائريون في القمر، في زحل أو في المريخ أو حتى خارج المجموعة الشمسية. مساء الخير، الزول، بونسوار، good evening, guten Abend, buonasera, buenas noches. إخواني الجزائريين، حبيت نتكلم في هذا الفيديو على واحد الموضوع اللي هو موضوع خطير وخطير وخطير جدا. موضوع اللي تطبق عليه مقولة to be or not to be, être ou ne pas être. لأن هذا الموضوع هذايا يتحدث على شيء، هذا الشيء هذا يقدر يمحي لك أمة، شعب كامله. ومن بعد نقوم نفهمك كيفاش يقدر ينحي لك أمة بكاملها. الموضوع هو المخدرات. نعم، المخدرات. لسوء الحظ أنه الجارة الغربية للجزائر تعد أكبر منتج وأكبر مروج وأكبر مصدر للمخدرات في العالم. نعم، لسوء الحظ. إخواني الجزائريين، أخواتي الجزائريات في كل مكان، لازم تعرفوا بلي الاقتصاد تاع المغربي مبني على 3 أسس، 3 ميادين هما اللي يدخلوا له العملة. الميدان الأول ألا وهو المخدرات، ولازم تعرفوا بلي هذا الميدان هذا أبداها من المنتج الفلاح الصغير في الريف، وطلع الشبكة تلحقك والسلسلة تلحقك حتى الملك. نعماه، حتى الملك، حتى المهلك والمهلك. السياحة مكلاسية في المرتبة الثانية، وبدرجة ثالثة، درجة أقل، هي الموارد تاع الزنا والموارد اللي يدخلوها من التوريزم سيكسويال والتوريزم دو بيدوفيل. راكم على بالكم الحكاية هذيك تاع الأطفال وتاع كذا في المغرب، تاع توش با با توش بلو كوا، توش با مون انفون، ولا كافا، ولا جو نسي بلو كوا، ولا يكفي، ولا جو نسي با كوا، تاع ريحة ما توشيو لنا ولادنا. هدايا ايكونومي مبنية عليها مادام ما تقدريش تنحيها، لا غالب. دونك كاين هاد المهلكة المخربية مبنية على هاد الأسس هادوما، ما تقدرش تنحي. فهمت؟ كما يقولوا فوالا، سي كوم سا، سي كوم سا. لهذا والسياحة هي يستعملوا السياحة في تبييض أموال تاع المخدرات والأموال تاع الزنا. alors tu vois des projets qui fleurissent à droite et à gauche un peu partout dans le Maroc. الناس تفرح يا بناو لنا كدا وبناو لنا كدا. بصح باش راهم يبنيو، راهم يقتلوا في الناس، راهم يقتلوا في البشر، راهم يقتلوا في ولاد الناس. قتالين. نعماه، vous êtes des criminels, vous produisez de la drogue, vous êtes des criminels. Voilà, Mohamed Sadis, vous êtes un criminel parce que vous êtes le plus grand producteur de drogue
au monde. C'est ça la vérité. دوك نسمعكم واحد قبيله كنت نشوف في طلاسه، خاطر نحب نشوف انا شويه طلاسه وشويه نحب هاد العفايس هادوما، وطحت في واحد الفيديو كوم باغازار على المغرب، على لا دروغ جوستومون. كي شفت هذيك الفيديو لي جي ديسيدي دو فير هاد التدخل هذا، صح خاطر الامر خطير، سورتو كي تشوف لا كومبليسيتي لحقت حتى لو روا، ça veut dire c'est bien programmé, tout est bien planifié et tout, ça y est, تعرف بلي on est condamné. نعم on est condamné. On est condamné parce que le plus grand producteur de drogue a un titre de soi-disant noblesse qui est le roi, un titre de roi. Voilà. المهلكة المغربية هذه راهي أكثر من لو طالون داشيل تاع alors voilà. حبيت نسمعكم قبل ما نسمعكم هذا الفيديو هذه تاع طلاسة خوتي، والله نسمعكم واحد الحاجة قبل. هيا اسمعوا هذه وردوا لي الخبر. ملك المغرب يعني المحيطين به في الترويج للمخدرات او التغاضي على ترويج المخدرات. ما الذي شد انتباهك في هذه البقيه ايضا؟ يعني هناك معلومات حول الفساد في المغرب ربما لم يكن الكثير يعني. بالنسبه لقضيه المخدرات الراي العام كان يعرف ذلك، لكن الان هناك شهاده رسميه من حليف استراتيجي للمغرب والولايات المتحده ان مقربين جدا من الملك يتاجرون بالمخدرات، واعتقد ان نتحدث على رقم في حدود 13 مليار دولار. الحليف الاستراتيجي تاع المغرب هي الولايات المتحده الامريكيه، قالت المقربين من الملك. بيان سور لا تراديسيون فو كو ما يقدروش يقولوا الملك، هذا سي ان افيرتيسمون ليه، ومنها سي ان شونتاج باش يزيد يهبط الثروه اكثر واكثر، باش يغلقوا عينيهم، يزيدوا يقولوا له زيد فتح لنا بلاد اكثر، زيد دير لنا كذا، زيد دير كذا، حل لنا لي باز، حل لنا كذا، اعطينا بناتك، اعطينا ولادك. فوالا فهمت، هذه سي دي مويان دو بريسيون، فهمت؟ فوالا ضخم جدا يعني مختلف من نظام ملكي عرف بأنه أحد أقسى الأنظمة في المنطقة وأكثرها فسادا وأقساها وأكثرها تبعية للمخططات الإمبريالية في المنطقة، وحتى تنسيقا في مراحل متعددة مع إسرائيل يعني. فوالا لي سي بور سا نقول لكم انايا نقطعوا العلاقات مع المملكة المغربية وماشي مع الشعب المغربي، فهمت؟ جزء كبير من الشعب المغربي على العين والراس، شريف مسلم مؤمن، وعندك طائفة تابعة للمخزن، هادوك أبناء السياحة وأبناء البرنامج السياحي والنطفة الإسبانية والبرتغالية وكذا، هادوك نحطوهم مع المخزن مع الآخر ونرموهم البحر. هاي الحكاية، لخاطرش ما نقدروش نتعاملوا مع الخيان. سبحان الله، ما تقدرش تتعامل مع الخيان، سي با بوسيبل. التي كشفت في نطاق تحقيق بعنوان سويس ليكس عن تحويلات مالية سرية تمت بين العامين 2006 و2009 من حسابات غير مصرح عنها لسياسيين وفنانين ورجال أعمال في المصرف البريطاني HSBC في سويسرا. من أوائل الأسماء المتورطين في الفضيحة الملك المغربي محمد السادس، الذي فتح عام 2006 حسابا مصرفيا بعنوان جلالة الملك محمد السادس تضمن مبلغا بقيمة 7,900 مليون يورو. نعم، والشعب ميت بالشر، والشعب ينضرب في الحدود تاع سبتة ليلة. الحمالات هذوك مساكن يحملوا ب90 كيلو ب100 كيلو على الظهر، ما تحشموش. وجلالتكم الخرقيس يحلف لي كونت، راكم تسمعوا يا اخي، هذه ما سي دي سورس اوفيسيال. الموند تذكر
يذكر أن القانون المغربي يمنع السكان من فتح أي حساب لهم خارج بلادهم. ولا لا هذه كراف، هذه كراف، هذه من قبيله ما بديتش بالي لي، هذه كراف هذه. وشنو هذا؟ صح، حول ولا قوه الا بالله. قلت لكم قولوا لنا برك، فدوا يدكم برك، والله يا المغاربه، والله ديروا دي باج في الفيسبوك، ديروا في لي ريزو سوسيو كذا دي باج وين هضروا عيناني، يقولوا لنا عيناني يا ودي يا الجزائر، حبينا نكونوا شعب واحد معكم، روحوا هنيونا من البلاط وتشوفوا العقليه. الثروه كنتم تريدون الثروه. اصبر تشوف، دقيقه. دوكا نوري لك هديه تاع نسمعك حبيبتي طلاسه واش تقول. شايف طلاسه ماشي تمسخير ولا راك شايف؟ اسمع جورناليست هديه واش تقول. Un jour j'ai fait un reportage sur le trafic de drogue dans le Rif au Maroc. Et donc on était en train d'essayer de décrypter les filières de trafic de drogue, comment le cannabis arrivait depuis le fin fond du Rif jusqu'aux côtes espagnoles. Et donc on est allé dans une famille de trafiquants de drogue dans le Rif, nous faisant passer avec une caméra cachée pour des potentiels acheteurs, et moi pour une tenancière de boîte de nuit qui voulait acheter 500 kilos de cannabis. Et c'était assez drôle parce qu'en fait, ils nous ont accueillis les bras ouverts, croyant évidemment ce qu'on leur disait, et puis reçus avec l'apéritif, en plein milieu du Rif, dans une famille, par des femmes, qui étaient les commerçantes de la famille. Et bon, j'en emmenais pas large parce que bon, on marchait sur des œufs, on avait des caméras cachées, mais on espérait qu'on ne soit pas dévoilé. Et puis ben, on a été reçus, moi j'ai été reçue comme une reine, quoi. Donc, et ils nous ont décrypté finalement tous les petits les petits secrets finalement de leur trafic. Ils déjeunaient et dînaient, ils prenaient peut-être avec les gendarmes, que voilà, si je voulais faire passer la drogue, il n'y avait qu'à aller soudoyer les militaires sur le front de mer, qui nous aideraient même à transporter, à mettre les paquets de drogue dans les eaux. Ils se rapportent 200 millions de dollars. اسمع ميم لي جوندارم، تسمع لي جوندارم هما اللي يعاونوهم باش يرفدوا يشارجيو لي باطو. دوك تشوف في الفيديو هنايا نوري لك، هنا في لا فيديو شايف، هنا في لا فيديو نوري لك، تسمع الجندارم كيفاش ينيغوسي معاه، والجندارم يديمونديلو 6000 يورو باش يشارجيلو وقيلا واحد ثلاثه لي زودياك تاع لا دروغ، شايف، تاع لي غارد كوت هادوما. هذا سيد تاع الغارد كوت يقول له اعطيني 6000 يورو، 6000 يورو. من بعد يبدا يسقسي هكذايا، يقول له صحابك كذا، يقول له عندي جوج صحابي معايا نورمال شغل يدو تقرقيبه، قالوا عندي جوج ثلاثه ما نديرش فيهم كونفيونس بيان سور، عباك هذا يخدم كونتر هذا. قالوا الكابيتان، قالوا الكابيتان لا، قالوا الكابيتان خطير، قالوا الكابيتان ما يضربش في 6000 يورو الكابيتان، قالوا الكابيتان يضرب وين يكونوا 600,000 يورو 6 مليون دورو. انا عماه، وهادوما وين يروحوا فهموني وين يروحوا؟ هادوما يروحوا للكونت تاع المخزن تاع المخدرات، اللي منها نص يروح في البرامج السياحيه، فهمتي، الترويج الزنا وترويج الخمر وترويج الفاحشه، والنص الاخر كان هنا وراح يروح لسويسرا. وانت المغربي المسكين حط يدك على خدك وريح تكيف وتكيف قد ما عندك النفس، ريح تكيف حتى يخلص لك هذاك النفس، ومن بعد يدفنوك. وفوالا هذه هي. اسمع حبيبي اسمع. C'était complètement surréaliste, quoi. Donc voilà. Et on est ressorti de là en se demandant si on n'avait pas un peu rêvé. C'était une situation, ouais, surréaliste. نعم situation surréaliste. Le cannabis rapporte 200 millions de dollars aux paysans marocains, contre 12 milliards de dollars au trafic, 30 fois plus. 12 milliards de dollars pour les trafiquants حبيبي. Marchand. Il était ce bâton, oui. اسمع. Ouais,
Et combien nous loue ce bateau, Zahra, le bateau, un bateau de poisson, de pêcheur? Mais là, si par exemple, je prends un bateau, je loue un bateau avec vous, combien ça va me coûter tout ça? 30 000 euros. 30 millions. 30 000 euros. 30 000 هذا euros. البابور. Les soldats, اسمع mais c'est pas les militaires, العسكر ديالنا. العسكر كيعاونوا. Ah oui, les soldats, ce sont les soldats qui les aident à charger dans le bateau. الله أكبر. Il suffirait donc d'acheter la marine et les soldats postés tout le long de la côte du Rif pour faire passer des cargaisons de cannabis de l'autre côté du détroit. De l'autre côté du détroit de Gibraltar. نعم. اسمع اخويا اسمع هاد لامارين واسمها لامارين حاشا لامارين واسمهم دي سولدا حاشا السولدا تبيعوا بلادكم ما تحشموش صافي يدير غدوه من غدوه اسبانيا تستعمركم تجي ترفد الاعلام صاي تهبطوا السروال نتوما كيف تخليو هكذا الناس تتهرب في المخدرات وتبوازوني في الغاشي هكذا وطونك تخليو الناس تخرج على البحر طونك مازال الناس تغرس وتنتج ولا خاف شويه سلعه تروح كاين لا دوموند تحشموش ولا ما تحشموا سي غراف ولا غير سي غراف على هذيك لازم الجزائر انها تقطع العلاقات مع المغرب وما نقطعوش العلاقات مع الشعب المغربي نحبوه نقطعوش العلاقات مع المخزن عندنا لي ريزو سوسيو دوكا الحمد لله اللي عنده صحابه في المغرب وعنده فاميلته في المغرب عندك لي ريزو سوسيو ما يقدروش يتحكموا فيهم بصح النظام تاعنا الجزائري الرئيس عبد المجيد التبون حفظه الله ورعاه لازم عليه يقطع العلاقات مع المغرب هذا ما كان اسمعوا دوكا كي تروح هي تهضر مع الكارد كوت. Notre guide n'a pas de mal à entamer les négociations avec un militaire. Je te jure que c'est lui. Salut Mohamed Rahim. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Quel est ton prix? Je te le fais à 60 000 dirhams. 60 000 dirhams? 6 000 euros? 6 000 euros, je fais vraiment un effort. 6 000 euros, c'est vraiment beaucoup. C'est un bon prix, Et avec tes collègues, il n'y a pas de problème? Les collègues, je n'ai confiance qu'en 2 d'entre eux. Les autres, s'ils me voient, je crains qu'ils me dénoncent à mon supérieur. Et je peux perdre mon poste et j'ai 6 enfants. Et ton capitaine? Il est au courant, ton capitaine? Non, pas le capitaine. Parce que le capitaine, lui, il s'intéresse qu'aux grosses quantités. Il s'intéresse aux gens qui payent 500, 700 000 dirhams. نعم 60 000 euros 70 000 euros حبيبي كابيتان. Bon alors, quand la drogue arrive sur la plage, vous la mettez dans les petits bateaux qui vont décharger dans un Zodiac. Et votre équipe sera à bord du Zodiac. Et après, ce sera bon. Ok, d'accord. فهمت صاحبي سمعت علاش المخزن هدايا خطر كبير على الأمة وخطر كبير على الشعب ديجا المغربي تاعو حطوه اون بلاص هذا المخزن باش يمبوازوني العالم ما فيهاش une autre explication c'est pas possible فهمتوا c'est pour ça لازم الشعب المغربي ينتفض وينفض عليه هاد الذل والهوان هاد l'humiliation et la honte وحنا رانا هنا جزائريين ما تدخلش الدولة الجزائرية سيدي عندكم نتوما شوية حساسية من جهة الدولة الجزائرية سي نورمال لخاطرش المخزن حياتكم كاع وانتوما يوكلوا لكم الجزائر ماشي مليحة صباح وعشية هاو السفير تاعكم قالها هاو راح على كل حال القنصل ماشي سفير القنصل أو رفد قشو راح وطلبت سماح المهلكة المغربية
اعتذار رسمية ماشي تمسخير. فوالا، وهذه هي المخدرات، هي أول مصدر رزق لهذه المهلكة المخربية. يعني لو كان في العالم تكون صح اللوت كونتر لا دروغ وينحيو كاع لي شون دو كولتور دو سيت بلونت، ابا المهلكة هذه تريب تاع الصح. حتى ما قبل ما تريب تلقى السلطان يرفق شويه يروح ديميسيوني يقول لهم هيا شوفوا كش واحد سلطان في بلاصتي انا نروح عندي الملاير تاوعي راهم في الكونت يستناو فيا. هاي ديك واش حكايتها هكذا تخلص عليكم. اما لا يفو ميو، والله يفو ميو قبل ما يفوت الاوان انتفضوا، وحنا رانا معاكم. و تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. تحية فلسطين حرة أبية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.